نشوف مشهد على السريع بس مال من مسلسل غيد. يا صيف، وين باقي؟ شو ما حجت؟ ريم اكيد ما اقول لها، هي وجنة، لان تعرفين ما يضمون سر. يعني انا طالع بالتلفزيون وانتم قاعدين تحجون. مستحيل. اي، لابسيني. لا، عيد عيد، ما انتبهت. انا طالع بالتلفزيون استاذ. والله ما منتبه. موجود بالتلفزيون وانتم ملتهين. خليكم، كملوا الحلقه. انت لا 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 لا، تعال. لا والله، روح روح. الكواليس. والله العظيم، يلا خلينا نسولف. اي علام. يلا شباب، معكم برنامج وسام شو. تعال اخمط البرنامج، تعال. شنو هاي؟ شنو هاي؟ انت لان بس روحك ننبه. حاضره ويانا. شنو روحك حاضره؟ تلبسون وقاعد تحجون اني اني، فشنو شنو شنو فشنو؟ انت ال background عظيم مالتنا. مرت تطلع البرنامج توقفوا لا تتفرجون على الرئيس. والله حقك. لا okay تمام، احرجني. لا، بدي اتفرج على حلقه، فجأة قلت ليش ما يبون علي؟